What's up, girlies? So I have a funny thing to tell you. اليوم I won a Labubu, the strange thing you can imagine. Well, غنحط لكم فيديو وغتعرفوا كيفاش ربحت لابوبو. I won a Labubu. For real, I won. ربحته، ما شريتوش، I swear. You know, guys, I'm not هذاك ال kind of people اللي كنبقى تابعه الترندات or whatever. وما كنبغيش شي حاجة اللي كلشي كيديرها بزاف. و I never اصلا فكرت انني نشري لابوبو، ما شريتوش، ما عمرني بوستيت، ولكن اليوم ربحت لابوبو بواحد الطريقه. شوفوا، انا اليوم عرفت راسي expert في ال games. So let's open هاد لابوبو together. شوفوا اش من color غنلقى. ها انتوما، ها انتوما، ها شنو نقول لكم، هادشي راه فهمتي طاح عليا من السما. يلا جي نحلو نشوفو اش من couleur غنلقاو. خاطر ما عارفاش les couleurs اللي فيه اصلا. ها هما مكتوبين هنا. انا تنلقى ال couleur عاد نشوف نقارن نشوف اش من واحد. المهم نكملوا هذا بعدا ومن بعد غنلوح لكم الفيديو كيفاش ربحتو. غتضحكوا، غتبقاو تضحكوا عليا. المهم and ها هو ال color اللي لقيت. بلاتي، فين هي الكرتونه؟ فين هي الكرتونه؟ هذا سميتو happiness، سميتو happiness، وهذا happiness. يمكن this is my Labubu، this is my Labubu. شوفوا guys، اليوم اكتشفت واحد الموهبة فيا جديده. انا غنتعاطى لل gaming وغنخلي ال marketing في الجناب، ما غنبقاش خدامه فيه وغنمشي حاضيه ال gaming، صافي نبقى نربح لابوبوات انا هادشي. المهم I'm introducing you to my new friend. ما عرفتش شنو غنسميوه، كتبوا لي شنو غنسمي هاد لابوبو هذا، خصني ندير ليه سميتو. صافي، yay.